عليكم، اهلا وسهلا. لاباس عليكم؟ هاني ان شاء الله يا ربي تكونوا كاملين لاباس. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد لاطارت او شوكولا نصايبها ان شاء الله بالشوكولات. غنحتاج ليها 300 غرام ديال الدقيق، ما يعادل 3 كيسان ديال العنبه. عندي هنايا 100 غرام ديال الزبده اللي ذوبتها، هنايا نص كاس ديال السكر سنيده اللي هو السكر الخشن، هنا واحد القبيصه الملحه غير شي شويه. بالنسبه للبيض انا هنايا حطيت زوج، تقدر تجمع ليا العجينه غير بيضه وحده. الا ما تجمعاتش عاد غادي نزيد الاخرى. غنحتاج واحد الساشيه ديال الخميره الكيميائيه من فئه 8 غرام، وواحد الكيس هو ديال السكر الفاني. اللي بغى الفاني راه غادي يديرها، اللي بغى واحد الحامضه تكون محكوكه غادي يدير القشره ديالها. المهم كل واحد يدير اللوغو اللي يعجبو. غنبدا ان شاء الله بهذاك الطحين، نزيد عليه هذا الكيس ديال الخماره، وغنزيد عليه هذاك الكيس ديال الفاني، كبيصه ديال الملحه، نص كاس ديال السكر سنيده. كل واحد يدير القياس اللي بغى في الحلاوه، ممكن نزيدو اولا نقصو، كل واحد والحلاوه اللي بغى. وغادي نخوي هذيك الزبده تكون دافيه، متبقى سخونه بزاف. كتدخلوا الطحين مع ديك الزبده، غير بالصباع هكا. هي سهله ونوعوا بها شويه من لي كيك، ديما سهله. بالنسبه لهاد العجينه راه ما كتبات ما والو، كترتاح غير واحد نص ساعه او 40 دقيقه وصافي، وغنخدم بها صافي. من بعد ما رملت هكا العجينه غادي نضيف البيض، وكيف قلت لكم غادي ندير البيض ونشوف شحال غتجمع ليا العجينه. هنايا جمعت العجينه كيف قلت لكم غير بالصبعان. غادي نحطها في الرخامه غير بالكف. غادي نحاول نتاكد انه ما بقاش العجينه هنايا، ما بقاش الطحين وسط من العجينه، بلا ديك بلا والو، غير بالكف. صافي وغادي نجمعها. غير بالصبعان، وغادي نديرها في واحد البلاستيك غذائي ونخليها في الثلاجه واحد 30 دقيقه او 40، ومباشره غادي نجدها باش نخدم بها. من بعد ما دوزات 30 دقيقه في الثلاجه غادي نطلقها بين هاد البابي كويسون ورق الزبده. اللي ما عندهاش ممكن تلقاها بشويه ديال الطحين. انا درت هذا غير باش ما نزيدش ندخل فيها الطحين.
وكيسهل عليا حتى فاش كنبغي نهزها كيسهل عليا، ماشي بحال فاش كنطلقها غير في الارض. بالنسبه للزبده اللي استعملت قبيله راه غير ديال البواطه، نسيت ما درتهاش، غير ديال البواطه ماشي ديال التوراق. هي اي زبده كتصدق بها حتى ديال التوراق، ولكن من الاحسن ديال البواطه. نطلقها مزيان باش ما تبقاش غليظه وماشي رقيقه ثاني بزاف. بعد ما طلقتها مزيان انا هنا وجدت المول فاش غنطيبها، دهنتو بشي شويه ديال الزبده وشيتو بالزيت. وجدت لكم من الاحسن ورق الزبده كيساعدنا فاش نبغيو نحطوها في المول. غادي نحاول نثبت هاد الجوانب ديالو ونقطع هاد الزوائد هادو اللي بقاو ليا. بالنسبه لهاد الجوانب راه غادي ندير صبعاني شي شويه في الطحين. هاد الصبيعات الكبار نديرهم شويه الطحين غير باش مابقاش تلصق ليا العجينه في يديا، وغادي نثبت هاد الجوانب هكا. ونحطها في المجمد واحد 15 دقيقه اولا 20. الا كان عندنا الوقت راه نخليوها حتى 30 دقيقه، عاد نجبدوها. غادي نتقبها مزيان بالفرشيط حيت ما غاديش نتقلها بشي حاجه ملقه ثاني. بالنسبه لي خافت تنفخ لي هكا ما كتنفخش، الا دوزناها في المجمد قبلها ما كتنفخش. ولكن بالنسبه لي خاف راه غادي يحطوا ورق الزبده فوق منها ويتقلى باللوبيا فاصوليا اولا الحمص، راه ما كتنفخ ما والو. صراحه هكا ما كنتقلها بوالو وما كتنفخ ما والو. غير نتقبها مزيان حتى الجوانب ديالهم نتقبهم. صافي دابا غادي ندخلها للمجمد واحد 15 دقيقه كيف قلت لكم، 15 اولا 20 دقيقه صافي. وغادي عاد غنديرها طيب. من بعد ما خليتها واحد 15 دقيقه في المجمد هي شدت راسها، غادي نديرها في الفران اللي شعلته دابا شويه ما سخونش بزاف على درجه حراره 160 باش تطيب على خاطرها باش تجي الباط محمره من الداخل. تقريبا واحد 30 اولا 40 دقيقه ان شاء الله تكون واجده. وندوزو باش نديرها في الفران وندوزو باش نوجدو الكاناش اللي غادي نعمرو به هاد لاطاق ان شاء الله. بالنسبه للكاناش غنحتاج ليه 200 حتى 230 غرام ديال الشوكولات. هنايا شاركت بين هاد الشوكولا غيش بحال هكا، فيه نسبه الكاكاو كثيره. وهنايا عندها الشوكولا بالحليب
درت تقريبا 100 غرام من هنايا و130 غرام ديال الشوكولا نوار. ندير معلقه كبيره ديال الزبده، كاس مع مرش ديال الحليب، كاس العنبه. ندير هنايا 150 غرام ديال لا كريم فريش استعملته لالا 150 غرام، بيضه وحده وزوج معالق ديال الكريم باتيسير ديال الشوكولا. اول حاجه غادي ندير الحليب مع الكريم يسخنوا، ماشي يدفى ولكن يسخنوا. نركم على العافيه يسخنوا مزيان. عاد غنكملوا من بعد ما غلات ليا ديك لا كريم فريش مع كاس الحليب. غادي نزيد عليها الشوكولات. بالنسبه اللي بغى يدير 250 غرام ديال الكريمه ممكن يدير معها كاس عامر الحليب. صافي نبقى نحركهم تيذوبوا. فاش كنشركو بين الشوكولات داك الغيش مع الشوكولا اللي مع الحليب كيتوازاو كيجي المذاق ديالهم رائع. ولكن اللي ما متواجدش ليه ممكن يكتفي غير بالشوكولا نوار. صافي من بعد ما غادي يذوب ليا هاد الشوكولات غناخذ بيضه وغادي نزيد عليها دوك زوج معالق ديال الكاكاو ديال لا كريم باتيسير ديال الشوكولا، وغادي نحركهم. خلطتهم هنايا في زليفه بوحدهم غير باش يسهل ليا يذوبوا فاش نزيدهم على لا كريم فريش. اللي ما متوجدش عند هاد لا كريم باتيسير ديال الشوكولا ممكن نديرو غير الاخرى، غير الكريمه الاخرى، ماشي ضروري الشوكولا. غير انا حيت توجدت لي درتها. غادي نزيدو عليها ونحركو بالسربه باش ما يطيبش ليا داك البيض، حيت هنا الكريمه عندي باقا سخونه. وفي الاخير غادي نزيد عليه ديك المعلقه ديال الزبده. ندير هنايا معلقه ما عمرهاش بزاف وغنحركو ونخليه حتى تطيب ليا لا طاس ديالنا. عاد غادي نزيد عليها الشوكولاته. من بعد ما طابت كيف قلت لكم هي ما تنفخات ما والو، واخا ما تقلتها حتى حاجه. صافي غادي نخوي عليها هذيك الكرماش اللي صايبنا، واخا الفران خليته شاعل. وغنردها للفران واحد 15 دقيقه، 15 او 20 دقيقه. المهم نبقى شاعله عليها غير من الفوق ونبقى نقيس ليها، نبقى نحط يديا من الفوق تتبان ليا ما كتلصقش. عاد غنحيدها. كيف قلت لكم خليتها واحد 15 دقيقه في الفران، شلت عليها غير من الفوق حتى تتماسك هاد الشوكولا اللي من الفوق، ما بقاتش كتلصق ليا في يديا. وحيدتها. اللي بغى يقدمها هكا راه كتجي زوينه، واللي بغى مازال يزيد يزينها. كل واحد غادي يزين داكشي اللي بغى. انا هنايا غادي نضيف ليها شويه ديال الكركاع، هو اختياري. اللي بغى يديرو، اللي ما بغاش ما غاديش يديرو. بغى يدوز برقائق اللوز حتى هو بغى يزين بهم حتى هما كيجيو زوينين. خليتها تبرد عاد نقسمها. دابا باقا سخونه،
تعرفوا الحاجه اللي كتكون فيها الزبده ما كنقطعوهاش ديك الساعه، كنصبر عليها واحد شي شويه على ما تبرد عاد غنقطعها. وبصحه والراحه. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم بحال ديما. لا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع اصحابكم وحبابكم، ما تنساوش الدعم ديالكم للقناه بلي لايك ولي كومونتير. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.